أزول في اللاون مرحبا يسمونا سا أني ول نتا مزغامون أني ول نوسان وياون سفيريا سفيريا غين ساعة صغرهم تقرن تيكلت النظام وتدقيما أغرم من ول باسكو أغرم تحواجيث لا بروميير دي شوز نتخلصي موث تشاناري وقردان أتفرض أتردخل نساك أتجد عندها مكان يكاون أتجد يومين 3 أيام زمرضة تخمس سفيرية فارسي سو فورماج يعني العاليت شنو نحوايج نعديها نزر شنو نحوايج كلاصوص السفيرية وبعد نعديها لصغرو بون ساعة كاينين البصل هكا يرابي نشعل غير الفرن دينو باسكو ما يقالش عليا بس نقصا نساعد غير اي زير نصدني اي زير ساعد غير الحميصه نطبوات ناغن ضمنت جمتي كونجيلاتور نساعد غير دهان امان نشوف شحال الحوال فلفله بركان سكنجبير كرابين القرفه انا عندي مرنا سخمه انا عندي لاصوص هذيك الساعه مرسون دهان تكتر غير دهان خليت على المم ايا زيد انا يتذكر هكا دهانيس نجي غادي بسي دهني هذا غير البصل تسلحها شويه البصل وخدم غير كل البصل باسكو تجي شويه البصل اللي يوغرو ندير غازو عند الجار البصل كاين كيدن هنا نتقلو مليح البصل هاكي دا سيازيد انا غير زيت نينو اوبس نقارن نكون نخدم سفيريه فريمون سويا زيت ما تخدم سكسوم ويشقى زعما تخدم شويه زيت شاي كمي خاص مع اسعد العلمل تكتير غاره نشطح الفلفل بركان سكنجبير طبعا حوايج غير انا القرفه نبدا نقلو الغرديت بعد صنع اللمع شرا كان كيتقلو هذا عندي ارصه غرمنا ما تجمع اغرم يقرا يوند وغرم يخام وتكمل النار انا زديان يقرا وند زديان هذا جمزه خلو ساشي ممكن يكاون يعني ولاش الميديتي ومن بعد اجبد مغروم منيا اترسم يعني فغام يعني شحال لي فغام اترمز داخل الومان دو يفكي شطح الومان دو يفكي اترمر داخل باش كنا دير رضم مليح مي قرضم مليح تجم ساعتين 3 سوايع اجبد ما تظلم مليح الا خاصك سمي كوامانيا انا مسفلو بابي راني كما فغام سفلو بابي غادي يسوي كديك سكوامانيس ليسونسيال ممكن الحوايج غروم يرضم معنا ويسار امان يكاو امي كتولي مكا هاد الكاميرا ياكي تا غروم فريمون تكثر ساعه نتا واش ولت طمقران نو مغروم كيف ما كان نستنى نتروفيزي تمشطح ادو غالا
المرقه تجا غادي حتى الغرديس صبيت الحميصه ياكي ديجا ثبوا تيغا ثبوا اتجا على ما لافا اسرا هادو غا لا صغرو منا على ليكو ما تجبد على الفصل النية مثل الفصل ما شطحنا الملح ديجا الثومه الملح غرومي ديجا يساع الملح وسكتير ما راه كان هكا البنه نزيح القرفه نزيح الفلفل الامريكان نشطحنا راس الحانوت بنين صراحه يمكن يخدم يبي غامون دسفيريا على تراديسيونال الوليدات سيرلو فرماج وصرابين الوليدات سيرلو تيشيرت تيسكرت ترابين كل يوم ملي كيبغى تيخدم سنو ازوح المعدنوس كثر غرا كاش خدمه رنو غاس شويه ازوح لا شابلور كاينه باش تطفي مانيس ادجا الباقي حوايج تمرن اضرب على غسيل السن زرزرت من الليل هكا هي ملي كتجمعها ياك محميه كويس هكا هكا باقي حوايج غلط نسى صاوب سراقي باقي ساعه فرماج يسمع سي دي بتي مورسو تي كارين تي مشطا ولا باقي حوايج غيره حوايج كان غدا نوض مع البلا ما عاد مع لي غون باسكو ديجا الا كنخدم كنس لي غون هذا ندم في بولاتي هكا مشطاح نعطي مقرانين يعني كي كي هو دمدمه مرسون وفرماج على داخل نغلق طماطم مويه نرى هذاك هكا لو يديني نخدم لنا زمور تحمل غير دقرا غورو الخساره وتحمل غير ما ولا قيم دوغرو جا داخلو ساشير تجاوزو كسر الكوشه القجرني الكوشه انا غير داخل كني ويخترارا تحويجه هكا لا شابلور هكا مخمر
نخمر البولي بانيني، نخمر لي زيسكالوب، لا الكاطو دانيك هكا نساعدي هكا لا شابلو. نبدا نسوسيوت نوريك هذا نعدي الكميه. ولا ما بيك يفقد نورمال لا بات، باسكو لو كان السجره معناني نفغ ما كاين اون بات كولونت تلصق كفوسي ماشي بنين الحوايج فريمون اون بات زمرض تخدم سيس هكا. نورتي كذا تايب مايو هي غاية مثلا نكيف كملا ويكا نخمر كلي بولا ميكين ندوري خاصنا نخمر هكا فرماج نساعدي ديال لا شابلور ومن بعد نمليل نزار ميكيف نقلو نرجعو لاصوص غاتو هي تمليلي. هي هكا تنخمر لي بول امي كيدننا تمدورين هكا ريغ تندوك داخل لا شابلو ريغ الزيت نينو غتحمو شعله غالا كندلي بيريغ ليسباس واش راه خما زعما الحاله تجا كيما دابا هذا بصح ماس البابي كاين باش تغمي على الزيت انا جو كان يحمو المقلينا وجا لي كويا غاكي فمي حماكه درجه كانت بشويه تنقص المرقه سرا الحمصني نقلها كميه الزيت سرا كلي بولني غتنتقلو مليح غتنتحمر غير في لي كوتي في الجوايه هاك لحبابي خسف لا تفول الرياح الشمري يسير هذيني غير نجرد رواح رجعني قبيليتي ومدني كيتي جانا الحسناح كا معرجو كانت تحمص الكوتي مع طوبة رحمة ربي حملات مع شغلي والسلا نقلو نقلب لوين كانت على الحمصني كيف تطلق البنينس لا بزاف يدي قارن تصدقرا الخبز يتغاضيين النعمه وحمل الناره دممت الزضم عرفت بلا شابلور
غتحويجم تخدم مسيس الكاطونات تخدم مسيس لي بانيني لي بولي زعما راني كتعلم السفيريه عاليت لا ودي يخدم السفيريه سي لا فيون داشي لا باتاس ماتيلي غير فاسنون زعما ما تخمميا وكاين تبغام الكويو كيف بغام ياكل البنايه وكيف بغا ما تتخمم زين ودي يخدم لنا زمور ودي يخدم لنا دي كروفات على داخل ودي يخدم لنا الطون اسونسيال سورتو رشنا نجي نتوري وعاري الماكله الا كنسيي انا في فريمون لي سوليوشن كناس واش انا نكلح قشيش كنا يج يمكن نولي جاي قبيلي سيلي ومدنك تيجا بسمع جاي قبيلي سيلي ومدنك تيجا ميكي ندير كيروينيك تاع ناس قسي نا يبغي يونا دياس كوم ان انفيتي ديك بلاطونا شي عام كان ميساج سور تمازغا تي في الفيسبوك فن فريمون ليميسيون تعدي نتورا ثاني وكسر لا بوردور تزكوا تعدي كل نيميرو ميكارات هادشي عام ميساج ناس عام كراو سقسينا ان شاء الله كل يومين ناوي ماينوث الكوزين لا فريمون لا نتولاس خاصتي مقرانين شويه العمر سنه 20 21 22 تالمولون تداقي كذاين تالمولون تداقي زي كيف خص نشطح دي الكوزين تاع لا كولتورنا نقصخ هكا اش ندير نكتكمل فيكي القليه نسن تعطى لها بالمرقنه بعد النغال ارغرول هكا قلانو غالد انا عندي ثقريقين عندي ارسني والويسين اني والويسين ويام شلاضه لي زافوكا واش لي جوج لي زافوكا افيك لي كروفيت زعما ما تبدل لي كروفيت لان ويدينيك ساعه لاليرجي لي كروفيت زعما يبدا لي يخدم لو طون يخدم الحوت يحمل نتا تراي مرنا نعدي غزر شو نحواج دي لا سالادنا شو نحواج لي زافوكا تبغى ميوت ناقصنا تمكيكني هو نحواج لا مايونيز لا موطارد القارص كي خدمه الياغورت ناتورال لو يديني نخدم لا كريم فريش نكون حمله على لا كريم فريش حمله على اليوغو ناتورال سي هذاك لي كروفيت ميني كروفيت سباثن ومان زعما تخمم نورمال تقزم ما في سينا في ثلاثه كيكني هو كي ساعه لا سالاد نينو بور لو بلا دو بريزونطاسيون معدنوس حاجه ازموراك اكل لي بسكوي سي سوشرا نديكوري البلانا ملي كنخدم ندم لافوكا ندم هكاكي تصير تقزمها في السين ني كاليتي عدلنت هكا هكا تقول ما تكس وعرض او هكا يحوج صغيره ملي كيخما حوايج لابوين تقريبا كاينين غير تقسول 6 مشطوح
بالسله الضما كان لا كويير وصعدير كان كريف الريف العقل كان ريف كان كانت ديوت نعملو تيسنا زعما ما تنتخمم زاخلي صوت السمشطاع كلنا بكيفغا نعم هو كاين واحد الغرض كاع كلش ميم القشوص حملا في انت ديكوراسيون داك الطونطون انت نجداكي نعملو كذا ميكالا خما اطفال لي زافوكا نقزمها هادي كوب حنظر رغمي نفلن العرور شطب الولاد تلاقي ينققلوش قلقال للنار يشحب وسط نص الزهور هيا التصفيف يحبوا اليقين هكا تنقرن شويه باش نقزم مليح لا يديروا يحملنا راه لي زافوكا كيقارن حتى الجامس وسعره الكو زعما ما تستخدم ما تخلطم avec d'autres ingrédients الحوالويه خدمات شلاضه كود تملالين د القارص الزيت لكن جو كونساي بزاف الا وين ما دايرين تسلجيها يعني اونسيت سوا بوط الا خاطشتشن لافوكا باسكو يغرسيو الي ريش en oméga 3 plus يساعد فريمون الكالسيوم يساعد على فيتامين سي كيقارن لاني با اسيد مي الي ريش en فيتامين سي لعائلة البيبي نصدغن هذه سوا شبوب يلها الويل لافوكا هكا نرجع على الفريمه ندمع une autre cuillère voilà السلطه les crevettes نينو اسنا نور 2 cuillères اليوغو مع نعمل فيها تسقط ازمع القارص هكا نفيها لا مايونيز سنة لا موطا تكتير مال لا موطا باسكو تقص ملي راشم مشطح ما بغينا فتشن حنا هكا نفين كيف هكا نهزو حنا الملح شحال قد ما عندنا زعما زيت وزمور là c'est une salade vraiment impeccable سخطاوك لا بزاف ودينا وحملنا راه بزاف لافوكا زمرضات تسكر زوج فرشيط اصلا تعقيت نتمللتي قبان دكوامان صنت لا مايونيز معدنوس زعما ما نخمم لي ليطوس كوم ان ساندويتش ومعدو سالاد هذا نتشاليكو كاين هاد ناوي عفوا خدمه دابا هذا كاين باش تزرم صاوي شو رايك هكا نو تعقيت نقول
تزر مليح لانه يفراون تكون متقاعدي معليش مع بعض شويه زنو نديكوري او دانيو زعما ما تخمم ما فرماكش زمور اسانو ما فرماكش سنو ما زمور لازم ما تخمم يفلفل لا 3 كولور ازكزاو دو زكواد اوراق هكا حنا هضرنا فريمون et voilà كنحمل على القرص ساعات دير القرص وكيشلها ضريبي فوالا هي هكا اخي نخدم البلان نشلضر لي زافوكا سلي كروفات عشان هاد النيني قيم فينا تروحوا مع بعيد باش كنا نزر لي بلا نخدم يوسع قيم فينا هي حكايه مثلا اني وضع استقرا ناني ولنا يعني ثنا نلاقي لي بلانار هكان تن لي بولني نغرو ينقلاكن نلقي داك السمعه ودا حمراء تشطح دي كوذي الدهان تاقي لاصوص اكوتي نلقي حمله غاز تجا اكوتي حمله غاز سلسه لي بولاس نغ المرقه سكون بعد داك لي بولني غاز سونت دو غانت با كروستيون تلا حمله ما تقرميش هناك تلقى غاد لاصوص اكوتي لي بول ثانويه زدنا c'est la fameuse salade de les avocats c'est les crevettes c'est comme des petits bateaux يعني زعما ما تخمم ما تديكوري ما كدارا ولا ما كيتبغى ما كيبغاناش تشد سي دي باطون مفلوكي اسنترنوم داكيو ما فغام اسنترنوم دي درابو مقفعيني مزيغن لا عليت هي غاكا يتمثلني ويتمثلني اني ودار تقرا انني ولنا ارسم ليلي